Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Donc, on va continuer sur les exercices les bases de données, la conception des bases de données. Donc, Meurice, bien sûr, la dernière fois que nous avons l'exercice 1, nous avons la correction d'ILO. Nous avons un l'exemple de la base de données. On remarque que l'exercice 1, أول étape تنديرو هي la création ديال dictionnaire de données. من بعد تنديرو الجي دي اف الجراف دو ديبوندونس فونكسيونيل. من بعد من الجي دي اف تنستنتجو الام سي دي. هادشي اللي كنا شرحنا. طيب بيان هنا واحد لا غومارك كان في السوليسيون اللي كنا درنا ديك المره، كنت في الجي دي اف نسيت واحد لي دو ديبوندونس فونكسيونيل. دونك شنو هما لي دو ديبوندونس فونكسيونيل اللي كنت نسيت؟ راه جبدنا باردون هي الفيديو جبدناه في يوتيوب l'exercice 1. دونك كنت نسيت راه لاحظتوا هذا هو الجراف ديبوندونس فونكسيونيل اللي كنا في سوليسيون ديال l'exercice 1. نسيت راه عرفتي بيان سور الايد دي اكسبلواتاسيون، غتعرف الايد دي كونطابل، يعني كاين واحد السهم ديبوندونس فونكسيونيل بين ايد دي اكسبلواتاسيون وبين ايد دي كونطابل، يعني بين لي دو كلي بريمير ولا لي دو ايدونتيفيون. بيان سور راه عرفتي ايد دي كونطابل غتعرف الايد دي اجونس، يعني كاين واحد السهم ديبوندونس فونكسيونيل بين ايد دي كونطابل وايد دي اجونس. واحد جوج اسهم نسيتهم مهمين، لان هاد جوج اسهم راه ولاو لينا في الام سي دي واحد ديبوندونس فونكسيونيل، واحد لا غولاسيون كما شفنا هذيك المره. دونك نسيت هادي، فكرتكم بها، راه كتبتها حتى اون كومونتير في الفيديو. بيان دونك دابا غادي نمشيو ليكزارسيس 2 دابا نقراو غابيدمون. دونك ليكزارسيس 2 شنو هو؟ دونك هو gestion des logements dans une agence immobilière. Donc, une agence de location de maisons et d'appartements désire gérer sa liste de logements. يعني واحد الشركة ديال اللوكاسيون ديال les appartements. Donc, elle voudrait en effet connaître l'implantation de chaque logement. Donc, l'implantation de chaque logement, يعني chaque logement فين كاين؟ في إنا quartier كاين، وفي إنا commune كاين، ولا في إنا ville كاين. وشاك لوجمون قالك شنو عنده؟ فيت اتونسيون، عنده لو نون ديال دونك لامبلونطاسيون هي شناهي؟ هي النون دو لا كومين اي دو كارتي. دونك عقلوا عليها. دونك غيكون عندنا غالبا هادي تنديروها كما قلنا في ليكزارسيس اللي قبل، غالبا تنديرو اونتيتي كارتي بوحدها واونتيتي كومين بوحدها، تنديروها بحال هكا. انسي كو لي بيرسون كي لي زوكوب، يعني كل لوجمون شكون كاريه، يعني قالك لي ستاجير les signataires uniquement. Ça veut quoi les signataires uniquement؟ دابا هنا تنهضروش على الباز دوني ديالنا، غنهضروا غير على الناس اللي سانيين الكونترات، يعني الناس اللي ساكنين بصح عندنا في لي زابارتمون ديالنا. ما نهضروش على الناس اجمعين، يعني كاع لي جون ديال المغرب، غنهضروا على الناس اللي كارين عندنا. حيت هذه مهمه في لا كونسيبسيون، غتعطينا واحد الحاجه، واحد لا ديبوندونس فونكسيونيل. هي راه عرفتي لانديفيدو هذاك الشخص بيسكو هو كاري، غتعرف اللوجمون اللي كاري. دونك هادي مهم هاد الجمله اللي هنايا. دونك لو لويي ديبون دان لوجمون، يعني كل لوجمون عنده لويي ديالو، يعني شحال الثمن ديالو في الشهر. مي اون فونكسيون دو سون تيب، يعني كل لوجمون عنده ان تيب. تيب شنو هو؟ تيب لوجمون يعني يا ميزون يا ستوديو تي 1 ولا تي 2 انسي دو سويت، دي تيب ديال لوجمون. Donc, en fonction de son type, l'agence facturera toujours, en plus du loyer, la même somme forfaitaire à ses clients. Par exemple, le prix d'un studio sera toujours égal au prix du loyer, plus 30 euros de charges forfaitaires par mois. هذه راه مهمة هذه الجملة. تعطينا هذه الجملة، تعطينا بأن كل لوجمون عنده ان تيب. مزيان، يعني راه عرفتي الايد ديال لوجمون غتعرف التيب ديالو، ولكن قال لك على حساب هذاك لو تيب تيكون عندي واحد الشارج، واحد الفورفي زايد. بحال دابا راه كان ستوديو زايد 30 اورو،
كانت ميزون جو سي با زايده 50 اورو. يعني لا ديبوندونس فونكسيونيل هنا بيناش كاينه وبيناش كاينه بين التيب وبين بين الشارج فورفيتير. يعني راه عرفت لو تيب غنعرف شحال لا شارج اللي عاد فورفيتير. هذه مهمه الديبوندونس، لان غتعطيني بان هذاك لو تيب لوجمون غنديرو اونتيتي بوحدها حيت فيها معلومات بزاف، فيها التيب وعرف التيب نعرف الشارج فورفيتير. لان الخطا اللي غديرو في لا كونسيبسيون كاين اللي غيدير اللوجمون عنده بزاف لي زانفورماسيون، منهم في نفس لونتيتي غيدير التيب لوجمون وغيدير الشارج فورفيتير في لونتيتي لوجمون. هذا خطا، لان كنت قلت لكم قبل في الكور ان في واحد لونتيتي ضروري خص كاع لي شون لي بروبريتي ديال هذيك لونتيتي يديبونديو فقط بالكلي بريمير بليدونتيفيون، ما يديبونديوش بحاجه اخرى. حيت راه كانوا غيديبونديو بحاجه اخرى خصهم يتجمعوا مع ديك الحاجه الاخرى في اونتيتي بوحدهم. فهمت ولا لا؟ دونك فيت اتونسيون. دونك في هذه الحاله راه درتو اللوجمون، درتو فيها لي زانفورماسيون ديال اللوجمون كاملين وزدتو عليها تيب لوجمون حتى هو في نفس لونتيتي لوجمون وزدتو عليها حتى الشارج فورفيتير. غتولي عندي في هذه الحاله الشارج فورفيتير ال ديبون دو تيب و ال ديبون حتى بالاي دي لوجمون في نفس لونتيتي. دونك الاي دي لوجمون واخا تديبوندي به الشارج فورفيتير، ولكن تتسمى دي ديبوندونس فونكسيونيل انديريكت. كاينه طريق اخرى قرب ندوز منها، هي راه عرفت الاي دي لوجمون نعرف التيب اللي قريب ليه، ولا عرفت التيب نعرف لا شارج فورفيتير. دونك التيب مع شارج فورفيتير غيوليو اونتيتي سميتها تيب. دونك هادي غيخطئوا فيها بزاف. دونك pour chaque logement on veut disposer également de l'adresse, de la superficie ainsi que du loyer. يعني chaque logement شنو عنده من غير عنده l'adresse, la superficie وعنده لو لويي ديالو يعني شحال تيتكرا. دابا غنمشيو لي زانديفيدو ولا لي سينياتير. دونك quant aux individus qui occupent le logement, les signataires du contrat uniquement تعاود ياكد عليك باش ما تعرفش ما تصحابش بلا انت تتعامل مع لي زانديفيدو ديال المغرب كامل، لا لي زانديفيدو اللي سانيين الكونطرا معانا ديال اللوكاسيون. on contentera de leur nom. يعني l'individu l'entité individu اش غيكون عندها؟ غيكون عندها le nom, le prénom, date naissance ou numéro de téléphone. Pour chaque commune, on désire connaître le nombre d'habitants ainsi que la distance séparant la commune de l'agence. يعني commune اش غيكون عندها؟ غيكون عندها le champ nombre d'habitants ou le champ distance séparant la commune de l'agence. NB يعني notez bien, on ne gérera pas l'historique de l'occupation des logements par les individus. On considérera de plus qu'un individu ne peut être signataire que d'un seul contrat. هذه هي مهمة. نعاود نقرا الجملة. On ne gérera pas l'historique de l'occupation des logements par les individus. يعني الانديفيدو راه باينه انه يقدر يبدل اللوجمون، يكون كاري عندنا واحد البارتما ويبدلها ويمشي لبارتما اخرى باغ اكزومبل. حنا لا ما غنشوفوش ليستوريك ديالو فين كان وفين ولا، غنشوفو غير البارتما اللي هو فيها دابا. وقال لك on considère en plus qu'un individu ne peut être signataire que d'un seul contrat. يعني انديفيدو ما يكري من عندنا غير بارتما وحده اللي عنده الحق فيها. هذه غتعطينا في الريغل دو جيستيون في الام سي دي ولا بالديبوندونس فونكسيونيل، غتعطينا بلا راه عرفتي الانديفيدو غتعرف ان سول لوجمون. دي مهمه هاد الجمله، عرفتي الانديفيدو غتعرف ان سول لوجمون صافي. وبلا ما تريتي ليا ليستوريك، راك حيت راه قال لك تريتي ليستوريك غيولي خصك تزيد واحد الغولاسيون غتكون ان وغتكون كل انديفيدو خصك دير ليه لهذاك اللوجمون الدات ديبي والدات فان ديالو، يعني فوقاش دخل ليه باش كراه وفوقاش خرج منه خصك تزيد دات ديبي ودات فان، غيكون وسط الغولاسيون اللي وسط انديفيدو لوجمون. ما توليش عندنا ديبوندونس فونكسيونيل. دابا هنا تكون عندنا ديبوندونس فونكسيونيل غنشوفوها في الحل. هذا هو لي لونسي. غنشوفوا دابا الحل. حاولت شرحت لي لونسي بالديتاي. غنشوفوا دابا الحل. اول حاجه غادي نشوفوا هو ديكسيونير دوني قلنا. دونك ديكسيونير دو دوني غنحاولوا نشوفوه. دونك اول حاجه هنا دي شوا دو جيستيون قالوهم. بعض المرات تيكون لي نونسي الشباب ما واضحش فيه شي حوايج. ملي تيكونش واضح فيه شي حوايج
تقدر تكتبهم تقول voici mes choix de gestion. دونك بحال دابا هنا خداو دي choix de gestion. قال لك l'unité géographique retenue pour la gestion des logements est le quartier. يعني l'unité géographique هو le quartier. ولكن هما قالوها، قال لك راه كاين عندي الكارتي وكاين عندي الكومون. قال لك on s'intéresse pas qu'aux signataires du contrat uniquement, pas aux locataires. هذه هي قالوها في l'énoncé. Les logements inoccupés font également partie de la gestion. هذه مهمة. يعني قال لك أن حنا دابا بيان سور هذه باينة هذه، يعني حنا تنجيريو لي زابارتمون ديالنا كاملين، ماشي غير اللي عامرين. تقدر تكون واحد الابارتمون خاوية وتنجيريوها، فهمتوا ولا لا؟ هذه باينة. علاش قالوا هذه؟ لأن نورمالمون في ديك الديبوندونس فونكسيونيل اللي قلت لكم راه عرفتي لانديفيدو تعرف اللوجمون، العكس غير صحيح. عرفتي اللوجمون ماشي ضروري تعرف لانديفيدو اللي فيه. علاش؟ لأن اللوجمون يقدر يكون خاوي ما ساكن فيه حتى واحد. هي هاد الجمله اللي قال ما يكون السهم من جهه واحده، ما يكون السهم من جهه اخرى. فكان السهم من جوج جوايع تتسمى ديبوندونس فونكسيونيل دوبل. هذه تكون عندها ديبوندونس فونكسيونيل وحده. عرفتي لانديفيدو غتعرف اللوجمون اللي ساكن فيه. ركزوا معايا هادشي الشباب باش تبغي شويه لا لوجيك، ومهم تولي تعرف تخرج بحال هادشي. دونك l'historique des occupations des logements n'est pas utile. هذه هي قالوها. قلنا علاش؟ راه بغيتي تدخل ليستوريك دابا ديال لوكيباسيون خصك تزيد دات ديبي ودات فان، فوقاش دخل لانديفيدو وفوقاش خرج. وما توليش ديبوندونس فونكسيونيل، تولي غولاسيون بورتوز بين انديفيدو ولوجمون. فيها وسط لا غولاسيون دات ديبي ودات فان. حيت باش تعرف هذيك دات ديبي ودات فان خصك تعرف لانديفيدو، تعرف اللوجمون فين كان ساكن. فهمتوا ولا لا؟ دونك حنا ما نعتبروش هذه، غادي نعتبروش ليستوريك صافي. ديكسيونير دوني هو هذا. كاين عندي ايد دي كومون، نون كومون، ديستانس اجونس، وعندي النومبر دابيتون. دونك هادو كاينين في لونتيتي كومون. عندي الايد دي ايدونتيفيكاسيون ديال لانديفيدو، النون ديال لانديفيدو، البرينون، دات نيسونس، ونيميرو تيليفون. عندي الايد دي لوجمون ولا نيميرو لوجمون ديال لونتيتي لوجمون. عندي نيميرو لوجمون، وعندي الرو باغ اكزومبل اللي كاين فيها اللوجمون، السوبرفيسي ديالو، واللوايي ديالو. وعندي الايد دي كارتي، وعندي ليبلي كارتي لان لو نون ديال الكارتي هذا لونتيتي كارتي. وعندي تيب لوجمون هي لونتيتي تيب لوجمون. وعندي الشارج فورفيتير حتى هي قلنا فين في تيب لوجمون. وقلنا الخطا اللي تقدروا ديروا شنو هو؟ تبعوا معايا هذا اللي تيديروا بزاف. يقدر شي واحد فيكم يدير لوجمون، يدير عند هاد المعلومات كامله بحال دابا الايد الكارتي. هو ما يقدر ما يديرش ايد دي كارتي كاع، يدير النون دو كارتي يديرها وسط لوجمون، ويدير تيب لان ايد دي ما يديرهاش، وغيدير تيب لوجمون وسط لوجمون، وغيدير شارج فورفيتير وسط لوجمون. تيب لوجمون شارج فورفيتير شرحت لكم في الاول ديال لا فيديو علاش غيديرها اونتيتي بوحدها. اللي بلو كارتي شرحت لكم في الفيديو اللي قبل علاش كارتي حسن تنديروها اونتيتي بوحدها. قلنا هادي بوغ ستوكاج، لان كارتي غيكونوا فيه يقدر يتعاود لنا بزاف المرات هذاك الكارتي، لان غيكونوا فيه بزاف لي زانديفيدو باغ اكزومبل ساكنين فيه، ولا باردون بزاف لي زابارتمون كاينين في داك الكارتي. دونك غيبدا ديك النون بدا يتعاود لنا بزاف المرات. باش نحلوا هذا المشكل تندير اونتيتي حسن كارتي بوحدها، وتنديروا عندها الاي دي. وفي الاميل ديال اللي غنقريكم من بعد هذاك الاي دي هو اللي غيولي في لاطابل لوجمون. غنشرحوها من بعد في الاميل دي ان شاء الله. دونك تري بيان. دابا نورمالمون نقدروا نديروا ديريكتومون الام سي دي، ولكن سي ميو غنديروا الجي دي اف، لان الجي دي اف هو اللي تيشرح لنا مزيان الام سي دي. منو غنقدروا نسجلوا الام سي دي. غنشوفوا الجي دي اف، هاد بروبوزيسيون دو سوليسيون ديال هاشم، نشوفوها صحيحه. دونك غراف دو ديبوندونس فونكسيونيل. دونك هنا شنو قلنا؟ اول حاجه عندنا ايد دي كومون. هنا نسى ما دارش الاسهم. راه عرفتي ايد دي كومون غتعرف النون كومون، غتعرف ابيتون نومبر دابيتون، غتعرف الديستونس كومون. دونك نسى خصو يدير واحد الاسهم هنا نساهم. كاين عاوتاني ايد دو لوجمون عرفتيها، غتعرف النون لوجمون. وشي حوايج اخرين نسيتيهم، كاين السوبرفيسي وكاين دوطخ زانفورماسيون. تري بيان. وراه عرفتي بيان سور الايد دي لوجمون غتعرف الايد دي كارتي، يعني كاين واحد السام انت ما درتيش باين سام على اليسار،
دونك خصو يمشي منين؟ خصو يمشي من الايد دي لوجمون، بلا ما تدوروا لي الشباب على لي زونتيتي، ديوه من الايد دي لوجمون. غيمشي من الايد دي لوجمون والسام غادي حتى الايد دي كارتي، وايد دي كارتي السام غيعطيك نون كارتي، وسام اخر عاوتاني من الايد دي كارتي غيمشي غادي طالع حتى الايد دي كومون. ها هو دونك من الايد دي كارتي سام غادي يمشي ودوز سي من التحت، غادي يمشي حتى الايد دي كومون. très bien. وراه عرفتي بيان سور ايد دي لوجمون سام غادي يمشي تيب لوجمون، غتعرف تيب لوجمون بلا ما تسمي ايد دي تيب لوجمون، سمي غير تيب لوجمون. وراه عرفتي تيب لوجمون غتعرف الشارج فورفيتير مزيان. وراه عرفتي كاين عاوتاني عندي ايد دي ايدونتيفيكاسيون ديال لانديفيدو، عرفتي غتعرف لو نون ديالو البرينون، تعرف دات نيسونس وتعرف التليفون. وراه عرفتي الايد دي انديفيدو اش غتعرف؟ غتعرف الايد دي لوجمون، لان قلنا كل انديفيدو دونك كاين واحد السهم من ايد دي انديفيدو لايد دي لوجمون، لان كل انديفيدو قلنا ساكن في لوجمون واحد، ما عندوش الحق يكري بزاف ديال لوجمون. السهم العكس ما كاينش، عرفتي الايد دي لوجمون ما تعرفش الايد دي انديفيدو اللي ساكن فيه. علاش؟ لان يقدر واحد اللوجمون يكون خاوي ما ساكن فيه حتى واحد، يعني ماشي ضروري تعرف واحد. راه صايبتو الشباب هاد غراف دو ديبوندونس فونكسيونيل بحال هكا تتولي القضيه سهله باش تصايبوا الام سي دي. شنو قلنا؟ قلنا اي شون تيكون سورس ديال ديبوندونس فونكسيونيل تتسطر عليه وتولي اونتيتي تتحط مع هذوك لي شون اللي معاه. دونك هنا هاشم مزيان راك دورتي على لي زونتيتي، كاين لونتيتي ايد دي لوجمون مع لي زانفورماسيون ديالها، كاين ايد دي كومون، كاين تيب لوجمون، وكاين ايد انديفيدو اللي عندها ايد دي ايدونتيفيكاسيون مع لي شون ديالها، وكاين الكارتي. هادو اللي غيوليو اونتيتي، وهادوك الاسهم بين هادوك لي زونتيتي غيوليو دي ريلاسيون دي ديبوندونس فونكسيونيل. دونك باش نشوفوا الام سي دي باش تفهموا احسن. دونك هذا هو الام سي دي. دونك كما تلاحظوا الام سي دي شنو فيه؟ عندي لونتيتي لوجمون مع لي زانفورماسيون ديال ايد دي لوجمون، نيميرو، رue، سوبرفيسي، لويي. عندي لانديفيدو، نيميرو ايدونتيفيكاسيون، نون، برينون، دات نيسونس، نيميرو تيليفون. عندي تيب لوجمون، عنده تيب لوجمون وعنده شارج فورفيتير. عندي الكارتيي، عنده الايد دي كارتيي واللي بلي كارتيي. وعندي لا كومون، عندها ايد دي كومون، نون كومون، والديستونس اجونس، والنومبر ابيتون. وبيناتهم كاينين دي ريلاسيون. وفي هذه الحاله ديال هذا الامتحان هذا التمرين كلشي لي ريلاسيون اللي كاينين سو سون دي ديبوندونس فونكسيونيل. علاش ديبوندونس فونكسيونيل؟ يعني من واحد الجهه كاينه ان والجهه الاخرى كاينه ان. دابا قلنا ان انديفيدو اوكوبي ان سول لوجمون، يعني جهه انديفيدو واحد لان تي اوكوبي ان سول لوجمون، وجهه لوجمون درنا زيرو ان. علاش زيرو ان درنا؟ لان ان لوجمون يقدروا يكونوا فيه بليزيور سينياتير بحال هكا هما فكروا فيها، يعني لوجمون يقدر يجيو جوج يسنيو ويكريوه. دونك في هاد الحاله داروا لوجمون جهتها زيرو ان، وخصهم يديروا واحد السهم جهه لوجمون يعني ديبوندونس فونكسيونيل. دونك السهم جهه هذيك زيرو ان. دونك لا ديما على حساب لي نونسي، كون قلبنا لي نونسي قدر قلنا لوجمون فيه سينياتير واحد ساكن اللي غيسنيه، ولا انديفيدو سينياتير يقدر يسني بزاف ديال السينياتور بزاف ديال لوجمون، غنقلبوها غتولي جهه لوجمون واحد وجهه ولا زيرو واحد وجهه لانديفيدو واحد ان ولا زيرو ان، على حساب لي نونسي، ديما على حساب لي نونسي. قلنا ان لوجمون appartenir à un quartier. بيان سور جهه لوجمون واحد لان لوجمون كاين في كارتي واحد، وجهه كارتي زيرو ان لان كارتي يقدر يكون فيه بليزيور لوجمون، وكارتي كاين في كومون وحده يعني se situer dans une commune. جهه كارتي كاينه ان وجهه كومون كاينه ان. وكاينه بيان سور ان لوجمون correspondre يعني correspond à un type de logement. دونك جهه لوجمون كاين ان لان كل لوجمون عنده ان سول تيب، يا ستوديو يا ابارتمون انسي دو سويت. وجهه تيب لوجمون زيرو ان لان ان تيب لوجمون باغ اكزومبل ستوديو، ما كاينش لوجمون واحد دو تيب ستوديو، غيكون بزاف لي لوجمون، بزاف لي لوجمون دو تيب ابارتمون انسي دو سويت، يعني زيرو ان جهه لوجمون. دونك هكا غنكونوا سالينا هاد الام سي دي. من بعد بيان سور ملي غادي نقراو لي ريغل دو ترانسفورماسيون من الام سي دي للام ال دي غنشوفوا الام ال دي. دونك دابا نحبسوا واحد الام سي دي، نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان. وغادي نحبس هنا التسجيل.
دونك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.